صباح الخير، واعلم أنك في ميدان سباق والأوقات تنتهب، ولا تخلد إلى كسل، فما فات من فات إلا بالكسل، ولا نال من نال إلا بالجد والعزم، وإن الهمة لتغلي في القلوب غليان ما في القدور. أهلا وسهلا، نتمنى تكونوا مزيانين وفي أفضل الأحوال. اليوم إن شاء الله غادي تفوتوا معايا الويكاند. صراحة مبين أكثر لي فلوق اللي كيعجبوني هما ديال الويكاند، حيت كيفوتوا عندي عامرين مشرجين لواحد الدرجة ما تصوروهاش. كما قلت لكم في انستغرام، هاد السيمانه هذه حاولت انني نلتزم بزاف ديال الحوايج، منهم الفيق بكري. فكنت كنفيق ل5:30، من بعدها ملي ولفت هاك واحد 4 ايام ولا 5 ايام وليت كنفيق مع 5 ديال الصباح. والصراحه هذا انجاز، باش ما تجيوش تقولوا بلا زعما ساهل باش تفيق ل5 ولا راه ماشي ساهله. واخا الله يجعلكم تكونوا ناعسين مع 8 ديال الليل، راه ماشي سهله انكم تفيقوا الصباح. يعني كتجاهدوا راسكم في سبيل الاحلام ديالكم باش تحققوا داكشي اللي راكم باغيين. وصراحه انا من النوع اللي كيعجبني نخدم الصباح بكري، وكنصح اي واحد يعني كيخدم في الليل ولا يجرب يخدم الصباح بكري. راه واحد سبحان الله، واحد البركه كتكون في داك الصباح، راه كيدخل لكم اي معلومه كتدخل لكم لراسكم. واحد السؤال اللي دائما كيوصلني: سلوى، واش ملي كتفيقي الصباح بكري كيقدك الوقت ديري كاع داكشي اللي عندك؟ راه غير جربوا والله الا على ضمانتي. شفتوا داكشي اللي غادي ديروه في 4 السوايع الا قصرتوا، راكم غديروه في 2 سوايع في الصباح. هذا الشيء زعما عن تجربه، وانا الحمد لله من العام اللي فات وانا كنفيق بكري، زعما ما كنخدمش كاع في الليل. عمرني قصرت مع القرايه فايت 12 ولا الوحده، عمرني يعني ملي نعقل على راسي كنت كنخدم مع 11 وكنعس، ولا زعما ملي كيكون عندي بزاف ديال التمارين وكذا كنقصر حتى 12 ونص الوحده كاع. المهم جمعت ادواتي في الساعه باش نمشي نوجد. والصراحه واخا كنوض بكري دائما كان كيمشي عليا الحال وكنمشي روطار. خارجه من الدار 28 ومشيت نجري، واخا الحمد لله كنوصل وكنصدق انا اللي كنتسنى الاستاذ. المهم ركزوا لي على السما، راه واحد المنظر، واحد الجو كان زوين بزاف، ولكن الموت ديال البرد. غير رجعت للدار لبست البيجامه ديالي باش نسخن. دابا تخيلوا معايا نهار السبت انا نخرج 12 ونص وعندي ليتود مع 2، يعني خصني نوجد مع 1:30، واصلا الظهر كيودن قريب 1:30. يعني راه واحد الماراثون كنعيشه، خصوصا في نهار السبت غادي يبقى في الذكريات. ولكن هادشي كامل كنديروه في سبيل الاحلام ديالنا كما قلت لكم، باش نحققوا الحوايج ديالنا. راه اللي بغى يحقق شي حاجه خصو يضحي من اجلها، راه حتى حاجه ما كتجي ساهله. المهم غير عاودت فطرت، ما صراحه ما تغديتش حتى كنجي مع 4 عاد كنتغدى. وصراحه حاولت هاد المره هذه ما شفتش التليفون، حاولت انني نفطر ونمشي نصلي ونمشي نلبس. حيت دائما ملي كنشد التليفون كندخل الانستغرام كنبقى نطلع في دوك الريلز. والصراحه اكثر حاجه كتاخذ لي الوقت، راه ما يمكنش دوك لي ريلز غير كتبداو تطلعوا فيهم ما يمكنش تحبسوا، راه قارينا على المخ ديالنا. ما كتقدروش تريضوا راسكم، كتلقاو راسكم بالسوايع تما. وكان غير كان شي محتوى بعدا هادف، ولا اغلب المحتوى كيكون تافه، وكتلقى راسك ما قادرش تريض، ما قادرش تحكم في راسك. فمن الاحسن تفاداوهم. حاولوا تفرجوا هكا في يوتيوب، ولا في يوتيوب كاع على الاقل تعيا ما تدور كاع في يوتيوب تفرجوك، هذا غادي يجيك الملل. ما عرفتش واش غير انا اللي كنحس بها، يعني كنمشي نتفرج فيديو ولا 2 وكنريض. كتقدر بعدا تحكم في راسك. اما دوك لي شورتس ودوك الريلز يعني ديال انستغرام راه بزاف، شي حاجه بزاف. المهم عاودت فطرت في الساعه، انا راه كانت 1:15، يعني مور ما نكمل الفطور خصني نمشي نصلي، ومورها نوجد راسي باش نمشي. واخا كاع حتى التوتر هذا وهاد الضغط اللي كنعيشه تقريبا ماشي غير في هاد النهار، راه في كاع الايامات دائما كنفكر راسي بواحد الجمله سموها مزيان وتمعنوا فيها: ربما العيش بمنطقة الراحة يعتبر شيئا لطيف أو مريح، ويمنحنا إحساسا بالهدوء وقلة المشاكل والمواجهات والصعوبات، ولكن قد يقودنا لحياة رمادية فارغة مملة رتيبة ومليئة باللامبالاة. والصراحة الأغلبية غتكونوا جربتوا هاد العيش في منطقة الراحة، خصوصا في العطل، يعني في الصيف. راه ما يمكنش هكا يكون واحد الملل. انا بعدا كنحس بواحد الملل في الصيف، واخا كنعيا ما كنشغل راسي كل شيء، كتحس وقتك ما منظمش. بعد على الاقل القرايه كتخليك انك تنوض بكري، وراه ملي كتنوض بكري كتستافد بزاف ديال الحوايج: قيام الليل، صلاه الفجر في الوقت ديالها. وهذا الشيء هذا راه ماشي سهل، يعني راه الخروج من منطقه الراحه راه اصعب حاجه. يعني الا تخطيتوها فغادي تحسوا بان الحياه تستحق السعي والتعب. المهم كان باقي لي شويه ديال الوقت قبل ما نمشي، وحاولت انني نستغله باش انني ننظم البيت ديالي. كما شفتوا كانت مربجه، ماشي دائما البيت ديالي كتكون منظمه، واخا انا ماشي من العاده ديالي انني نخليها مربجه.
كنحاول ما امكن انني على الاقل بعدا الا كانت عندي شي ربجه كتكون عندي هكا الكسوه ما كنلقالهاش الوقت باش نطويها، فحاولت انني نستغل الوقت وطويتها. وصراحه اكثر حاجه كتشوشني هي تكون البيت اللي انا كنجلس نخدم فيها تكون مربجه. المهم صراحه عجبتني هذه الكالندريه هذه، كنتبع فيها الايامات وشحال باقي لنا الامتحان، شحال باقي لنا من عطله، شحال باقي رمضان. طبعوها غتلقاوها في انستغرام في الكانال. ودابا نجيو لهاد الربجه اللي كاينه فوق الناموسيه. الصراحه خصني نجلس لهاد الوراق عاود حتى هما ننظمهم، عندي فيهم تقريبا امتحانات وبزاف ديال التمارين وكذا، ولكن كلشي راه مربج ما راهش منظم. خصني نجلس لهم حتى هما وننظمهم شي مره، ندير لكم شي فيديو باش كنتحمس. المهم مشيت قريت واحد 2 سوايع ديال الفيزيك من 2 حتى 4. صراحه كنتحمس للفيزيك اكثر من الماط، ما عرفتش علاش. المهم من بعدها رجعت للدار ونفس الروتين تعاود تقريبا، ولكن ملي كنرجع للدار كنحاول انني نمونطي فيديو. درت لكم فيديو في انستغرام ومن بعدها رجعت للماط. صباح الخير. اليوم الحد وفقت حتى ل 11 ديال الصباح، وافقت حتى ل 11. الصراحه السيمانه كامله كما قلت لكم ما كنتش كنعس في العشيه، يعني ما كنت كنعس 6 سوايع، وانا بالنسبه ليا يعني 6 سوايع غير كافيه باش انني نشبع نعاس. على الاقل 8 سوايع 9 زعما عن تجربه من غير دوك الدراسات نتاع انك خصك تنعس 7 سوايع حتى ل 9. انا ما نعرفت، ولكن ملي كتولفوا صافي يعني كتبقاو تقدروا انكم تفيقوا الصباح بكري. المهم كنحاول نلقى راسي شي عذر لا. المهم دابا غادي نمشي نكتب تو ليست ديال السيمانه الجايه ان شاء الله، وغادي نحاول انني نبقى نشارك معاكم كل نهار زعما شنو خدمت. علاش لا ندير لكم فلوق ديال السيمانه كامله باش تحفزوا، علاش لا. المهم غادي نفكر ان شاء الله. قولوا لي واش نديرها لكم في لي كومونتير، الا شفتكم ملحين بزاف في لي كومونتير غادي نجاهد راسي باش نديرها، حيت حتى صناعه المحتوى راه ماشي سهله باش انني نصور لكم وكذا، وعندي بزاف ما يدار. المهم خليكم معايا على جو شحال زوين برا الله على شميشه، ولكن ما يغركمش هاد الجو. عرفتوا الديور شحال باردين راه بزاف. انا بعدا راني ميته بالبرد، غير اللي غيخرج هو اللي غادي يتشمش، ولكن حنايا ما غنخرجوش حيت عندنا شلا ما يدار. معليش نضحيو من اجل احلامنا. دائما تفكروا، نبقى نفكركم بها دائما، ضحوا من اجل احلامكم. قولوا زعما راني كنساكم ولا شوفوا مخصصه لكم كارني باش نكتب فيه غير داكشي اللي نديره للمحتوى. هانتم داكشي اللي كاع كتقولوا لي. درت لكم واحد الكيستيونير في انستغرام، قلتوا لي الافكار ديالكم غادي كاملين نكتبهم هنايا باش نحاول ان شاء الله نديرهم ضروري. المهم دابا نجيو للتو ليست ديالنا. التو ليست تاع المره الفايته خصني ندير فيها واحد الحاجه هي اللي باقيه لي، انا ما عرفتش راه هنايا. المهم ما تديوش عليه، كنحيدو من هنا كنديرو هنا عاوتاني. المهم كما قلت لكم التو ليست ديال المره الفايته ها هي خدمتها كامله. المهم شنو كان باقي لي فيها؟ باقي لي نكتب الفلسفه. بغيت نحفظ الوضع البشري باش هكا نهني راسي، ولكن انا عارفه راسي مع الحفظ ما كنتلاقاوش. الا مشيت حفظته غادي ننساه. والله ما عرفت كيفاش غنخدم على هذه الفلسفه هذا العام. حرت اللي عنده شي فكره يقولها لي، زعما طريقه كيفاش ولا نستافدوا من تجارب الاخرين. راه الفلسفه انا ويا المهم مانيش كاع نقيس فيها كاع، ما عرفتش واش هذا مشكل ولا لا. يعني ربما نخليها حتى الشهر التالي، حيت هي راه غير حفظ وانا الحفظ ما عنديش معاه. يعني الا حفظت انا متاكده بلا غنسى، غنحفظ غير الفرض وصافي. المهم الفلسفه بوحدها حريرتها بوحدها، غنلقى شي حل غادي نشاركها معكم كاع ما تخافوش. دابا هادي هي التدريس ديال السيمانه الجايه ان شاء الله. كما قلت لكم دابا خصني نكتب فلسفه هي اللي باقيه لي نتاع هاد السيمانه، والسيمانه الجايه غادي نكتب داكشي هنايا. دابا كندير بحال الجرد، يعني كنجلس مع راسي وكنبقى نفكر شنو خصني ندير. صافي داكشي اللي خصني نديرو كامل كنكتبو هنايا، وماشي كنقسمو ولا كنشوف الحاجه السهله كنبدا بها. كيعجبني نبدا بالحاجه السهله والمهمه. مثلا عندي شي حاجه نهار الاثنين غنبدا بها طبعا.
فكرت حاليا خصني نديره الا بقات لي شي حاجه غادي نزيد نكتبها هنا. عندي فرد ديال الفيزيك قريب وفرد ديال المات حتى هو قريب، خصني نخدم لهم دي زيكزارسيس. هاد السيمانه خصها غير الملخصات وفهم الدروس. والاس في تي يلا راني فهم الدروس، انا راني روطار بزاف في الاس في تي، داكشي ما حطيت لكمش الملخص ديال الجينيتيك. يلا دخلت ليتود حيتاش القسم يعني كان اضرابات واستاذه كانت مريضه، دونك واحد الديكالاج ما حناش مكملين. يلا الجينيتيك كملنا غير الدرس الاول وقيلا ما كاملش عاد. المهم على داكشي هادشي اللي غنركز عليه. لونجلي والفلسفه غنخدمهم على حسب الفروض، راني ديجا دايره لونجلي لي نوتي ب5 لي زونيتي كاملين غتلقاوهم في انستغرام في بوست واحد. وفلسفه حتى نفكر لها شي حل، مازال ما عرفت كيفاش ندير نخدمها. شوفوا شحال خصني نكتب ديال الفلسفه. شوف دابا من بعد الاضرابات كاع الاساتذه ولاو كيقول لك كتبوا في الدار حيت شي ما يقدمش الوقت في القسم. ودابا حنايا في الدار عندنا شلا صوالح خصنا نديروهم، ولكن خصنا نديروا لهم هذا الشيء هذا حيت هما ما عندهمش الوقت. المهم ماشي مشكل. طاقه ايجابيه بوزيتيفيتي غنكتبهم في الساعه. انا ملي كنبغي نكتب كندير شي بودكاست ولا شي فيديو نتفرج له نستافد وراني كنكتب. وهذا الشيء هذا غادي نشوف شنو غندير في العشيه. دابا راها 1:30 دونك عندي وقيله ساعه ديال الكتابه هكاك، ومن بعدها غادي نشوف شي حاجه من هادشي ندير. ما عرفتش باش نبدا الصراحه.